مساء النور، مساء الخير. اش اخباركم؟ كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الظروف وفي احسن الاحوال يا ربي. هنا عندي خريجات غنشاركها معكم. هنا مشينا للعجمان ومشينا للشارقة، الشارجة. كانت الاجواء هنا دبي، هذا حنا غاديين في الطريق. اجواء رائعه، الهواء، واحد النسمه ديال الهواء وديال هذا غزاله ما شاء الله. في هذا الوقت هذا بصراحة الاجواء زوينة بزاف بزاف، ما كاينش داك الصهد وديك الحرارة ودا هذا، كاين البرد البرد البرد. هنا صافي وصلنا للمطعم. هنا في هذا المطعم هذا في عجمان، اهل فاس، بحال اللي راكم جالسين في المغرب. الموسيقى الاندلسيه والاجواء مغربية، الماكلة ولا الحلوة ولا كل شيء، وعندهم ما شاء الله داكشي غزال بزاف بزاف، لا المذاق ولا كل شيء. هنا بولفاف، خدينا بولفاف، الكفتات، saucisses، يعني الشوا مشاوي، كل واحد شنو خدا. واحد المشاوي عندهم غزال، بحال كيف قلت لكم الاجواء بحال راكم جالسين في المغرب. الصراحة من داكشي لذيذ بزاف وزوين، يعني داكشي كله لذيذ بصراحة. لا الحريره ديالهم ولا واحد الطاكوس ماشي بحال المغرب، تاكل فيه جوج ديال الشطيقات، هذا راه تاكلي تشبعي، ياكل فيه جوج ديال الناس. طاكوس كبير وعندهم زوين ما شاء الله حتى هو. ها انتم كيفاش تشوفوا، حطوا لنا الصفا، حطوا لنا اللوبيا، حطوا لنا يعني شوية شوية زعلوك، تكسوكه، الزيتون مشرمل، داكشي ديال المغرب. وحتى الاجواء، حتى الجلسة ملي تجلسي راه كي جالسة يعني في بيت مغربي، مطعم سميتو اهل فاس، داكشي غزال بزاف. هاد هنا الحرير كتشوفوا الشباكيه، التمر. هنا مشينا للبلاصه ديال الحلوة، نفس المطعم. هنا عندهم الصابلي، عندهم الحلوة ديال اللوز، عندهم الشباكيه، عندهم ما شاء الله البريوات، محنشه، كلشي عندهم داكشي ديال الفريع. الصراحة كلشي موجود. تشوفوا هنا الصابلي، هذا البهله، هذا ديال اللوز، الحليوات ديال اللوز، البريوات، الشباكيه غزاله في ايام، داكشي كلشي عندهم الصراحة. تيجي ها تقول راكم في المغرب، ملفاي، كلشي داكشي ديال المغرب الصراحة ما شاء الله. واحد الحلاوي، الكعبة، داكشي مغربي وفاسي، داكشي ديال الفريع. الشباكيه تدوب في الفم، ولا البريوات ولا الكعبة ولا كلشي ما شاء الله عندهم غزال. بغيتي صابلي عادي، بغيتو ديال اللوز، بغيتو اللي بغيتو، كلشي موجود. وحتى الولاد اللي خدامين فيه ما شاء الله عليهم، هذا ولد فاس، يعني داكشي فاسي على حقو وطريقو. هنا هذه الواجهة ديال لا برا ديال المطعم.